وعايز يصطادهم بأي طريقة. ايه تفتكري ياكلها لو مسكها؟ أنا اللي يمسكها كده وخلاص. انت هتجيبيه من هنا يروح هنا. استني احنا نجيبهم كده عشان هما هنا دول. بس اهبل. يا جماعه العصافير بتتخض. هو السوسه ده عرف ان دول بيتاكلوا ازاي؟ ولا ان هو بيصطادهم ازاي؟ بصي بيبصوا لهم ازاي. العصافير مش خايفه. خايفة يا ماما. ابص هينط لهم من فوق. شم ريحتهم. بصي ريحتهم بصي بيعرفوا. لما لي شمشم ازاي. هاتي هاتي.